السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في WSO2 Identity Server الكلاود سيرفيس في خيار بيخلينا نربط مع Identity Provider بيشتغل بشكل ستاندرد. كيف يعني؟ الآن نحن أسجارديو أو الكلاود سيرفيس تبع WSO2 Identity Server هي عبارة عن كلاود سيرفيس بتسوي بتوفر OAuth وOpen ID وسامل كستاندرد بروتوكولز. طيب في برودكتس ثانيه اونلاين بتسوي نفس هاي الفانكشن وشغاله ومشهوره عالميا. طبعا نحن بالنسبه للفيسبوك والجوجل صحيح نحن بنربط معهم عن طريق هدول البروتوكولز OAuth وOpen ID وسامل، لكن في الاصل هدول البلاتفورمز هن عباره عن مهن مخصصين او مهن ديديكيتد او شغلتهم الحقيقيه هي ستاندرد IDP او ايدنتيتي بروفايدر. طيب ايش الستاندرد ايدنتيتي بروفايدر؟ في عندنا في الماركت كثير منهم، انا اللي بعرف منهم او اكثرهم شهره هو عندنا Auth0، وفي عندنا بتوقع بلاتفورم اسمها اوكتا. هي شغلتها ايدنتيتي مانجمنت وتوفر خلينا نقول يوزر مانجمنت واكسس مانجمنت عن طريق ستاندرد بروتوكولز. اليوم راح نشرح كيف ممكن نستخدم الكلاود سيرفيس تبع WSO2 Identity Server مع Auth0. في عندنا برودكت اسمه Auth0 وهي اسجارديو. نحن بدنا نسجل دخول، طبعا الستاندرد اكزامبل هو انه نحن نتوجه لنسجل دخول عن طريق ايش؟ البلاتفورم تبع اسجارديو، لكن بدنا نوفر في اللوجن بيج اوبشن بحيث الاند يوزر اذا عنده اكونت على Auth0 يقدر يسجل دخول عن طريق Auth0. خلينا نشوف كيف هي ممكن تشتغل وكيف ممكن نسوي هاي الكونفيجريشن. طبعا اول شيء انت بحاجه لاكونت على Auth0 بلاتفورم. طبعا هذا الاكونت هو بيقدر اصلا يعطيك تقريبا 22 يوم او 23 يوم فري دايز على فري اكونت على Auth0. في المنيو اللي فيها Auth0 في عندنا ابلكيشنز، في عندنا الديفولت ابلكيشنز اسمه ديفولت اب، تقريبا فيه كل المعلومات اللي نحن بنحتاجها عشان نربطه مع WSO2 Identity Server كلاود سيرفيس. طبعا لازم دائما يعطونا كلاينت اي دي وكلاينت سيكريت، ومحتاجين نحط في الالاود كول باكس نحط هذا اليو ار ال اللي هو اصلا provided by WSO2 Identity Server. طيب خلينا نشوف هون في WSO2 في عندنا في الديفلوب في عندنا شيء اسمه كونكشنز معناها شلون نحن سويناها مع جوجل وحطينا كلاينت اي دي وكلاينت سيكريت، ايضا بامكاننا نسوي شيء مثله لاوث0. في الاوث0 ما في عندنا خلينا نقول بري ديفايند ايكون او خلينا نقول كارد خاص باوث0، وانما يعتبر اوث0 هو عباره عن ستاندرد بيست ايدنتيتي بروفايدر. نضغط عليه هذا الايكون، طبعا ممكن يكون لاي برودكت، نحط المعلومات اللي بدنا اياها مثلا تيست وبنقول له نيكست، وهون بنحط كلاينت اي دي كلاينت سيكريت اوثرايزيشن اند بوينت وتوكن اند بوينت. طبعا وبناخذ الكول باك تبع ايدنتيتي WSO2 من هذا اليو ار ال، بنسوي له كوبي وبنحطه في الاوث0، وهيك بيكون ايش؟ سوينا كونفيجريشن. طبعا احنا اوريدي مسوين كونفيجريشن وهي اليو ار الز عندنا وجاهزه، وهي السيتنج تبعها موجود هون. طبعا نحن مسمينه Auth0 وهذا ايش؟ هذا عباره عن ديسكريبشن تبعه. في السيتنجز حاطين كلاينت اي دي والكلاينت سيكريت، حاطين الاوثرايزيشن اند بوينت، التوكن اند بوينت. طبعا هدول خاصين بAuth0 لكل اكونت او لكل انت اذا فاتح اكونت بيكون هذا اليو ار ال مختلف عن هذا اليو ار ال. هذا اليو ار ال يونيك وخاص في الاكونت اللي انا فاتحه. وطبعا عندنا اللوج اوت يو ار ال وهي ميزه جدا جميله. الهدف من هذا اللوج اوت يو ار ال لما اسجل خروج في WSO2 بيسجل خروج في Auth0، هذا بسميه SLO سنجل لوج اوت. هذا بشكل مختصر. طيب هي بالنسبه لانه نسوي كونكشن. طيب كيف بدنا نربطه مع السيرفيس بروفايدر تبعنا او مع الابلكيشنز تبعنا؟ بنروح على الابلكيشن اللي اسمه بوستمان، بنروح على الساين ان ميثود. بالساين ان ميثود الديفولت عندنا يوزر نيم وباسورد، اول ما بدخل على تسجيل دخول ما بيطلع لنا غير يوزر نيم باسورد. طب خلينا نضيف واحد ثاني، نقول له بدنا Auth0 اد، وبدنا مثلا جوجل
اد. طبعا هون ما هو مقصود فيه ستيب ثانيه، هو بس ستيب وحده، لكن عندك اكثر من اوبشن، يا اما بيوزر نيم باسورد، يا اما اوث زيرو، يا اما باوث زيرو اكونت، او بجوجل اكونت ابديت. هيك صار عندنا اوبشن بحيث نسجل دخول عن طريق اوث زيرو. طبعا هذا لا ينطبق يعني ينطبق على اي اكونت مثل اوث زيرو، اي بلاتفورم مثل اوث زيرو. طيب خلينا نشوف، نبدا البروسيس. الان راح يطلب مننا تسجيل دخول. في شاشه تسجيل دخول اعطانا يوزر نيم باسورد، هذا اول اوبشن، لاحظوا هذا الاوبشن. عندنا ساين ان ويز جوجل، هذا ثاني اوبشن يلي هو هون، وعندنا ساين ان ويز اوث زيرو يلي هو الاوبشن الثالث. طب نحن نختار ساين ان ويز اوث زيرو. طبعا هذا اي يوزر، اي اكونت او اي شخص عنده اكونت على اوث زيرو بامكانه يسجل دخول. طبعا نحن راح نسجل ايضا على اوث زيرو باستخدام جوجل، او باي يوزر نيم وباسورد عندنا اياهم على هاي البلاتفورم. الان راح يدخل عن طريق جوجل. هذا الكود اللي اعطانا اياه، لو رحنا هون صار عندنا توكن، وصار عندنا اي دي توكن generated من WSO2 ايدنتي سيرفر على الكلاود سيرفيس، اللي هو اصلا لينكد مع اوث زيرو. طيب هذا فيما يخص اللوجن. طب كيف ممكن نسوي سنجل لوج اوت؟ السنجل لوج اوت نحن بحاجه للاي دي توكن وليس الاكسس توكن. السنجل لوج اوت هي عندنا اياها، هذا هو اليو ار ال. نحن بس بدنا نحط الاي دي توكن، ننسخ الاي دي توكن. طبعا لاحظوا هون اللوج اوت، نحن نسوي لوج اوت من WSO2 ايدنتي سيرفر، يعني نحن عمليا ما بنتعامل دايركت مع اوث زيرو، اللي بيتعامل معه WSO2. بنقول له سوي لوج اوت، فهو بسوي لوج اوت من حتى من اوث زيرو. ليش؟ لانه بيعرف انه هي التوكن جنريتد من ايدنتيتي بروفايدر اسمه اوث زيرو. رن. هلا هو المفروض يسجل دخول من اوث زيرو، واوث زيرو راح يسوي لنا ريدايركت على console.asgardio.io. طب كيف عرف انه لازم يودينا هون؟ نحن هون قايلين له انه بعد ما تسجل خروج allowed logout URLs، ارجع لنا وين؟ هون. ارجع على هذا اليو ار ال. طيب وين هي السيتنجز بنشوفها؟ في الكونكشنز، بالسيت اب تبع اوث زيرو، في عندنا بالسيتنجز. لاحظوا شلون قايلين له هون اللوج اوت يو ار ال هي اللوج اوت تبع اوث زيرو، والريتين يو ار ال ارجع على الكونسول.asgardio.io. طبعا ممكن هون يرجع على الويب سايت تبعنا، ممكن نحط اي يو ار ال، لازم يكون allowed طبعا، والسيتنج كونفيجرد في هذا المكان في allowed logout URLs. طبعا هذا بيختلف اختلاف البلاتفورم. هذا بشكل مختصر كيف نربط الكلاود سيرفيس الخاصه ب WSO2 ايدنتي سيرفر مع اي بلاتفورم ستاندر ايدنتيتي بروفايدر تشتغل بسامل او اوبن اي دي او اوث زيرو. وهذا، والله يعطيكم العافيه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.